الصواب وللرجولة وقتها. نسل الفحول والسيوف سليل، ثار الحسين بثورة وكأنها حمم الجبال وبركانها يسيل. لولا الدماء وحزيز رقابها لخسفت الأرض بظلمها وتميل. تعلى الرؤوس معلنة وقفاتها بوجه الظالم خير دليل. والأكبر دليل انصاب الحسين على زينب يرد يومين عاد. زينب ما مشت مسبية للشام، زينب ما سرت بحبال تنقاد، زينب بنت ابوها رافع الراس. يا القال زينب ضبها الجداد، تعقلها الشمس محنية على القاع، تعقلها التوسل بنت الاسياد. اشحتهم واليمسن وانا موجود، انا المفروض بافعالي، انا السجاد والمعبود فينا اللي يوصل ويعتاد. انا الماشي بحمل ما شالت بحور، انا الماشي بسفن فجت حماد، انا الماشي بسفن وشراح الروس. درب الشام قصدت شالت اعداد، شالت كل موالي يشوفها تفوت، يركض يلتحق واعداد تزداد. نفس ذيك السفينة اللي سارت بنوح، بس مو ماي غرقت نار ورماد. سفينة المارست ما غصت حمول، سفينة وللطفوف على امتداد. يعني بكل وقت تلقانا الحسين، يعني بكل وقت تلقانا رداد، يعني بكل وقت تلقانا رداد. السلام عليكم.